دائما المزاعي. ويا اخوي ابو ياسر الكبير. اي. من يا منطقتكم؟ انا من الثعالبه. ليش متزاعلين؟ والله زعل، مشاكل عائلية تعرف. انا متزوج؟ لا ما متزوج. هو عازل؟ هو عازل وانا عازل. شنو المشكلة؟ سبب انت لو هو؟ السبب هو عصبي شوية. الاخ الكبير دائما يكون عصبي وحريص. زين. نعم. فتعرف حضرتك انه الاخ الكبير بمقام الوالد. اكيد. مو صح؟ والدك موجود؟ موجود الحمد لله، بس شلون خلاكم زعلانين؟ والدي يعني شوية تعبان، مضروب 3 جلطات وتعبان. صح. والدتي توفت ب 2023، فبسببها 23 شهر الثاني يوم 27 بالشهر. خربتي. والدتك شلون راضية هسه بقبرها؟ بعد انا امي راضي علي. لان انا كل خميس وجمعه دافن هنا ببغداد. يعني شو يدور بينك وبين لما توصل قبرها؟ والله اتدمر، يعني نفسيتي تتدمر. لان اصغر واحد بقول. تشكي لها على اخوك الكبير؟ طبعا. شو تقول لها؟ والله اقول لها اخوي مأذيني يعني صراحة. اي. انت وعلى قبر امك. اي. ما خابرت؟ حسين عزام، اعطيني موبايلك. طلع لي موبايلك. اعطيني رقم اخوك. المصور خليك ويانا. يلا. اعطيني رقم اخوك بس لا ترده. صفر 7 3. لا اعطيني خلينا نقرا. ليش ما كاتب عليه اسم؟ جديد. ها. الثاني شو اسمك؟ ايهاب. هو عمار ابو علي. انت وين داوم؟ هو اسمه ايهاب؟ هو انا ايهاب. هو عمار ابو علي. راح يصالحك؟ اكيد انا واثق من هذا الشيء. قلبه طيب. ها؟ قلبه طيب. راح يفتح خط؟ ان شاء الله. ان شاء الله. الو. الو. شلونك اخوي؟ ابو علي؟ عندك اخ اسمه ايهاب؟ تعال للمستشفى مدينة الطب. وين هو؟ مدينة الطب اخوي، متخربط. متخربط بعد بالدوام. ها؟ بالدوام انا بالدوام. اخوي اخوك متخربط او في الدوام وتعال. وين اطير بهليكوبتر بسامر انا داوم. اي تعال ما يطلب، يعني قلت اخر ساعة توصل. ساعة اوصل ما يصدق؟ ها؟ ساعة؟ اي يعني شلون اعرف اخوك انا صديق اخوي، تجي لو لا؟ اخوي انا بالدوام حبيبي. يعني ما تجي؟ يعني شلون اخوك هسه اعوفه واطلع اني؟ هسه دز احد. انت اريدك انت اخوه، ما اريد اي واحد. هسه دز اخوي الاخ. اخويا مو هي صايرة مشكلة واخوك متخربط واني يعني وامنوني قال يجي اخوه تعطيه الامانة، يلا اريدك انت يعني بدي اعطيك الامانة لاخوك خالها. خليني مثل حبيبي بس هسه دز اخوتي. ما اريدك انت، انت ابو علي لو لا؟ انا ابو علي بس دوامي محرج شوية. اخويا لا دوام ولا هاي، اريدك انت تجي. يعني اذا بالدوام تقول لهم اخويا متخربط شنو ما يعطوك اجازه؟ والله العظيم شوية ما يعطوني اجازه شوية انا ويا اخر صعب، بس امر انا والله العظيم هسه ما اعرف. زين زين جا اقول لك هسه متخربط فجاة واخوك مات، يعني الامر شنو يعني الحين منعك؟ لا يا معود يوم قبل يوم يموت شنو؟ شنو يوم قبل يوم؟ غير يعني تجي تسال عليه شوفه اعطيك الامانة. امر. ها؟ اديك شنو هي الامانة؟ شنو هي الامانة؟ شنو هي الامانة؟ تعال خلينا نعوفه، شو اخوك يحكي انا ببرود، خلينا نروح. اخوي لا اخوي راح اعوفه، انا اعوفه بالردها بالطابق الثاني، راح اعوفه وانت تعال عود بعدين تلقاه هناك. لا اخوي جاي هسه جاي. انت ليش زعلان ويا اخوك؟ صار لك شهرين ما تحكي وياه، تحكي لنا الصراحة. ايه؟ لعد ليش ما تحكي ويا اخوك وتعرف والدتك الله يرحمها من توفت؟ وصلتك انت كبير عليهم. اكيد زعلان وياك؟ هو الكبير؟ هو الوسطاني. بس الكبيرة صعبة متفهمة. الو، والدتك الله يرحمها من توفت وصتكم على اخوتكم الصغار، ليش زعلان ويا اخوك شهرين؟ بالعكس ما زعلان، عمري حياتي ما زعلت احد. الكبير شفت الكبير متصالح وياه؟ الكبير انا ما عندي شيء، بس انا شوية وقعت بوقعه صحية وشوية تركتهم يعني. زين ما قدرت تصالحهم الاخوان، ليش تخلي بيناتهم خراب ومشاكل؟ بالعكس هو انا هسه قاعد امشي على عوجيه، على عكازات امشي. بالعكس انا اخوتي دول من دم ولحمي. ربي يسلمك. وياك الاعلام عمار الشامي من قناة العراق الفضائية. حبيبي انا كلش معجبين بيك. تاج راسي، يشرفني، بس انا طبعا الصراحة انقهر من اشوف الاخوان متزاعلين. بالعكس انا اخوي وتاج راسي ورفعت راسي وعقالي. فدوى لعمرك، راح نسمع اخوك شي يوجه لك رسالة. الو. خليني نشوف راح يتصل عليك؟ لا انا اتصل. انت تتصل؟ تمام. شو صار جسمه حار، يمكن سخن، نوب راح يتخربط صدق. لا انا مريض نضرب سكين استاذ. الو ابو علي حبيبي، شلونك حبيبي؟ شو اخبارك؟ شلون صحتك؟ والله ما ابي شيء، سلامتك. اي والله. وين انت بالدوام؟ شو وقت رحت؟ ها؟ ابو علاوي احنا نريد تصالحهم لو لا؟ اريد منك وعد وكلام زلم. اي راح تعرض الحلقة اكيد. الله يسلمك. الجمهور ويوعدك ما يلتزم بكلامه، وانا ازوجه وقعدت ببيت. راح يزوجك وقعدك ببيت. اكيد اكيد لازم يحترم اخوه الكبير، هذا واجبه. بعد انت يوم ابو علاوي، وانت يوم تقدر تسير الامور. شكرا لك حبيبي، ربي يوفقك. الله يسلمك. اخوك حنين يقول راح ازوجه وقاعدة ببيت، بس يقول لازم تحترم اخوك الكبير. طبعا هذا واجب، اكيد الاحترام مطلوب مهما كانت الاسباب، بس اذا مرات الانسان طاقة تحمل من تخلص بعد الله يستر. الامور طيبة هسه؟ الامور طيبة.